مرحبا للجميع. بهيدا الفيديو بدنا نحكي عن ترانسفورمي اون زد. اللي حضر الفيديو تبعو ترانسفورمي دو لابلاس بده يلاقي الاشياء سهلة بترانسفورمي اون زد. وورا هيدا الفيديو كمان رح نشتغل بترانسفورمي اون زد انفيرس، كمان إلى دخلة بلابلاس انفيرس مثل ما مكتوبة بلابلاس حنكتبها بترانسفورمي اون زد. رح بلش بأول اكزامبل. حفوت على ماتلاب، حافتح نيو، حبلش بالكلير CLC. إذا قررت أعمل له ران مثل ما قلت بده يسمي لي اسمه. إذا حطيت زد ترانس بكون سيفتها عندي بقلب الميموري. مثل ما شايفين هون إنه الإيكويشن اللي عندي إياها عندها variable وحدة اللي هي n. بعمل سين للآن وبنزع على السطر. اكتب الفانكشن مثل ما هي. زد تران ما علي إلا عامل مثل ما شايفين هون بيطلع لي الجواب الإيكويشن. إذا بدي أحطه بشكل أجمل من الفانكشن اللي عندي إياها، وبعمل ران يعطيني إياه بهذا الشكل المرتب. هلا إذا بدي أعمل تاني إيكويشن فوت لهون بعمل لهم كومنت. بنزل تاني إيكويشن بتطلع فيها عندي اثنين فاريبل ال A وال Z. سين A space Z بوان فيرجول J بتساوي A باور Z بوان فيرجول Z ترانس J، وعملت لها وبدي اياها بشكل اجمل مثل ما قلنا. وبيجي هون نمسحها. هلا اذا بدي اعمل التالتة مثل ما شايف عندي اثنين فاريابل ال A وال N، بس في الزد ترانسفير في يحط F فاصلة W، فرح اعرف ثلاثة فاريابل وهلا بشوفها بالهلب. مثلا هلب كما بيقلي في عندي فانكشن اللي هي F بتساوي ترانس للF يعني زد ترانسفورمر، وفي عندي للF فيرجول W، وانا ما في اعتمد F فيرجول W الا ما اعرف ال W. استعمل هلا هاي بالماتلاب. هرجع للماتلاب وحبلش اكتب equation اللي عندي اياها على اليمين. seems A and W F sinus من A times N استعمل function F فيرجول W، ولأنه W بدي استعملها هون عرفتها فوق، ولحتى ما يطلعوا هون معي حطهم comment
وهيك بقدر اعمل ران. ما شايفين طلع معي الجواب. اذا بدي احط الجواب بطريقة اجمل بعمل ران، طلع لي فونكسيون فيها W والA. لهون بنكون خلصنا ترانسفورمي اون زد، وإذا الله راد بالفيديو اللي وراه حنعمل ترانسفورمي اون زد انفيرس.